نوميديا هي مملكة أمازيغية قديمة ازدهرت في شمال إفريقيا، وشملت أجزاء كبيرة من الجزائر الحالية بالإضافة إلى أجزاء من تونس وليبيا وشرق المغرب. فيما يلي أبرز المعلومات عن نوميديا في الجزائر. تأسست مملكة نوميديا حوالي 202 قاف ميم واستمرت حتى 46 قاف ميم عندما ضمتها روما كمقاطعة رومانية. كانت مقسمة في البداية بين المسيل شرقاً والمسيسيل غرباً، ثم وحدها الملك سينيس بعد هزيمة سيفاكس المسيسيلي. كانت سرتا قسنطينة حالياً عاصمة للمملكة. امتدت من شرق الجزائر قسنطينة إلى غرب تونس وجزء من ليبيا، ووصلت حتى وادي ملوية في المغرب. مسينيسا 238 قاف ميم حزين أشهر ملوك نوميديا، وحد المملكة وحارب قرطاج بتحالف مع روما. طور الاقتصاد عبر الزراعة والتجارة وصك العملة. يوغارت 160-104 قاف منحزين قاد مقاومة شرسة ضد الرومان لمدة 7 سنوات قبل أن يخان ويسلم للرومان. يوبا الثاني 52 قاف ميم 23 ميم حفيد مسينيسا، كان ملكا مثقفا وشيد مدنا مثل شرشل قيصرية موريطانيا. طور الميديون الزراعة وشبكة الطرق والموانئ التجارية. أسسوا نظاماً إدارياً متقدم وصقوا عملتهم الخاصة. ازدهرت الفنون والعلوم في عهد يوبا الثاني، الذي ألف كتباً في الجغرافيا وعلم النبات. بعد حروب مع روما، انتهت المملكة عام 46 قاف ميم وأصبحت مقاطعة رومانية تعرف بإفريقيا الجديدة. تعتبر نوميديا واحدة من أولى الدول الكبرى في تاريخ الجزائر، وكانت مركزاً حضارياً مهماً في حوض المتوسط. ذكرها مؤرخون مثل بلينيوس الأكبر وبطليموس، وكانت مسقط رأس القديس أغسطين. إمسينيسا أو مسنيسا هو أحد أشهر ملوك نوميديا الأمازيغية، وحكم بين عامي 202 قاف ميم 148 قاف ميم. إليك أبرز المعلومات عنه. ولد حوالي 238 قاف ميم في سرتا قسنطينة حاليا بالجزائر، وهو ابن الملك غايا من قبيلة المسيل النوميدية. في شابه حارب إلى جانب قرطاج ضد روما في الحرب البونيقية الثانية، لكنه تحالف لاحقا مع روما عام 206 قاف ميم بعد خلافاته مع القرطاجيين. استعاد عرشه بعد هزيمة سيفاكس حليف قرطاج في معركة زاما 202 قاف ميم بدعم من القائد الروماني سكيو الإفريقي. وحد القبائل النوميدية المسيل والمسيسيل تحت مملكة واحدة، وعاصمتها سيرتا. عزز الاقتصاد عبر الزراعة والتجارة، وضرب عملة نوميدي تحمل كتابات بونيقية. طور الجيش النوميدي، مما جعله قوة إقليمية في شمال إفريقيا. طالب باستعادة الأراضي التي احتلتها قرطاج، قائلاً: القرطاجيون أجانب في بلادنا، استولوا على أملاك أجدادنا بالقوة. بتحالفه مع روما، أجبر قرطاج على دفع غرامات والتخلي عن أجزاء من أراضيها لصالح نوميديا. توفي عام 148 قاف ميم عن عمر يناهز 90 عاماً، بعد حكم دام 54 سنة. دفن في ضواحي قسنطينة مدينة قروب حالياً، ولا يزال قبره موجوداً. يعتبر رمزاً للوحدة الأمازيغية، ومؤسساً لأول دولة مركزية في شمال إفريقيا. تزوج من الأميرة القرطاجية صفنبعل، التي انتحرت بالسم لتجنب الأسر الروماني بعد سقوط قرطاج. كان مسينيسا 238 قاف ميم
148 قاف ميم، أحد أعظم ملوك الأمازيغ، حيث قاد سلسلة من الحروب لتحقيق 3 أهداف رئيسية: توحيد القبائل الأمازيغية تحت مملكة نوميديا، مقاومة النفوذ القرطاجي في شمال إفريقيا، الحفاظ على استقلالية مملكته أمام التوسع الروماني. كانت نوميديا مقسمة بين قبيلتين رئيسيتين: المسيل شرقاً بقيادة مسينيسا، المسيل غرباً بقيادة صيفاقس حليف قرطاج. تحالف مسينيسا أولاً مع قرطاج ضد روما في الحرب البونيقية الثانية 218-201 قاف ميم، لكنه انقلب عليهم بعد خيانة قرطاج لوالده غايا وسلبها أراضي المسيل. تحالف مع روما بقيادة سكيبيو الإفريقي، وهزم صفاقس في معركة زاما 202 قاف ميم، مما سمح له بضم أراضي المسيس وتوحيد نوميديا تحت حكمه. بعد توحيد نوميديا، رأى مسينيسا أن قرطاج تحتل أراضياً أمازيغية تاريخية، فشن سلسلة هجمات لاستعادتها. استعادة الأراضي الزراعية، طالب بمناطق مثل إقليم زب غرب تونس حالياً، مستنداً إلى مقولته الشهيرة: القرطاجيون أجانب في بلادنا، استولوا على أملاك أجدادنا بالقوة. الحصار الاقتصادي، فرض روما شروطاً قاسية على قرطاج بعد هزيمتها، منها دفع غرامات لمسينيسا من ضعفها اقتصادياً. استفزاز قرطاج، شن غارات متكررة على أراضيها، مما دفع قرطاج إلى إعلان الحرب عليه دون موافقة روما، مخالفة لشروط السلام. فاستغل روما هذا الذريعة لتدمير قرطاج نهائياً في الحرب البونيقية الثالثة 146 قاف ميم. تحالف مسينيسا مع روما كان تكتيكياً لضرب قرطاج، لكنه حافظ على استقلالية نوميديا. رفض السماح للرومان ببناء قواعد عسكرية في أراضيه. طور جيشاً قوياً من الفرسان النوميديين الذين اشتهروا بمهارتهم في القتال. بعد موته 148 قاف ميم، استغلت روما الخلافات بين أبنائه ميسيبسا، لوسا، مستانابل للتدخل في شؤون نوميديا، مما مهد لأحقاً للحرب اليوغرطية ضد حفيده يوغرطة. الجيش النوميدي، وأحد القبائل في جيش نظامي، مزج بين المشاة والفرسان، معتمداً على حرب العصابات في الصحراء. السياسة الخارجية، استخدم التحالفات المرنة مع القوى الكبرى روما، قرطاج، لصالح نوميديا. التوحيد القومي، أشاع فكرة إفريقيا للإفريقيين، وحفظ الهوية الأمازيغية عبر إحياء الكتابة التيفينغ والعملة النوميدية. قاد مسينيسا حروباً ذكية ووحد نوميديا، لكن تحالفه مع روما كان سلاحاً ذا حدين، ساعده في القضاء على قرطاج، لكنه فتح الباب لاحقاً للغزو الروماني. يذكر كأول موحد للدولة الأمازيغية ومقاوم للاستعمار القديم. لو كان مسينيسا يعلم أن روما ستلتهم نوميديا بعد موته، لربما غير استراتيجيته. تحليل المؤرخ عبد الله العروي. لمزيد من التفاصيل، يمكنك الرجوع إلى كتاب حرب يوغرت لسالوست أو فيلم يوغرت للمخرج الجزائري سيد علي مازيف. يوغرت 160 قاف ميم 104 قاف ميم هو أحد أشهر ملوك نوميديا الأمازيغية، اشتهر بمقاومته الشرسة للاحتلال الروماني. إليك أبرز المعلومات عنه. ولد في سيرتا، قسنطينة حالياً، الجزائر، وهو حفيد مسينيسا، مؤسس مملكة نوميديا الموحدة. بعد وفاة جده، قسمت نوميديا بين أبناء مسينيسا، فحكم مسكسا عم يوغرطة
ثم انتقل الحكم لابنيه أذربعل وهيمبسل. قتل يوغرت هيمبسل وتحالفوا مع أذربعل، لكنه خاض حربا ضده لاحقا للاستيلاء على الحكم. بعد أن سيطر على نوميديا، رفضت روما الاعتراف به، فتحالفوا مع بعض القبائل الموريطانية المغرب حاليا وقاوموا الغزو الروماني. اشتهر بحرب العصابات ضد روما، حيث كان يهاجم القوات الرومانية ثم ينسحب إلى الصحراء والجبال. قال مقولته الشهيرة: روما مدينة للبيع، ولو وجدت مشتيا لسقطت، في إشارة إلى فساد النظام الروماني. هزم في النهاية بسبب خيانة حليفه بوكوس الأول ملك موريتانيا، الذي سمه للرومان عام 105 قاف ميم. أسر ونقل إلى روما، حيث سجن ثم أعدم خنقا في سجن توليانوم عام 104 قاف ميم. أصبح رمزا للمقاومة الأمازيغية ضد الاستعمار، وذكره المؤرخ الروماني سالوست في كتابه حرب يوغرت. تعتبر مقاومته من أطول الحروب التي خاضتها روما في شمال إفريقيا، 7 سنوات. يعتبر بطل قوميا في الجزائر، حيث سمي باسمه. مطار قسنطين محمد بوضيف كان يسمى سابقا مطار يوغرت. جامعة قسنطين جامعة منتوري كان لها فرع باسم كلية يوغرت. ذكر في الأدب السينما، مثل فيلم يوغرت للمخرج الجزائري سيد علي مازف. ماسينيسا 202148 قاف ميم. تحالف مع روما ضد قرطاج. مات ملكا. موحد نوميديا. كانت حرب يوغرت واحدة من أبرز الحروب في تاريخ شمال إفريقيا القديم، حيث قاد الملك الأمازيغي يوغرت مقاومة شرسة ضد التوسع الروماني في نوميديا، الجزائر وتونس حاليا. إليك تفاصيلها. رفض روما الاعتراف بيوغرت ملكا. بعد موت الملك ميسبسا عم يوغرت، تنازع أبناؤه أذربعل وهيمبسل مع يوغرتة على الحكم. اغتال يوغرت هيمبسل وهزم أذربعل، لكن روما تدخلت وقسمت نوميديا بينهما. التوسع الروماني في إفريقيا. بعد تدمير قرطاج 146 قاف ميم، أرادت روما السيطرة على نوميديا لتحصيل الضرائب والموارد. استفزازات يوغرت. هاجم يوغرت مدينة سيرتا قسنطينة، وقتل التجار الرومان فيها، مما أغضب روما. استخدم حرب العصابات ضد الجيوش الرومانية، مستفيدا من معرفته بالصحراء والجبال. هزم القائد الروماني لينوس ثم ميتميلوس، مما أحرج روما. أرسل روما القائد غايوس ماريوس، الذي أعاد تنظيم الجيش الروماني. تحالف يوغرت مع بوكوس الأول ملك موريتانيا، لكن الأخير خانه وسلمه للرومان مقابل السلام. أسر يوغرت ونقل إلى روما، حيث عذب ثم أعدم خنقا في السجن عام 104 قاف ميم. أصبحت نوميديا مقاطعة رومانية، لكن المقاومة الأمازيغية استمرت لقرون. علامة اختيار بيضاء صار روما سيطرت على نوميديا، لكنها تكبدت خسائر كبيرة. علامة اختيار بيضاء تغيير الجيش الروماني، أدت الحرب إلى إصلاحات عسكرية بقيادة ماريوس. علامة اختيار بيضاء إرث المقاومة، أصبح يوغرت رمز للكفاح الأمازيغي ضد الاستعمار. روما مدينة للبيع، ولو وجدت مشتريا لسقطت. انتقاد يوغرت لفساد النظام الروماني. لقد حاربت من أجل ملك آبائي وأجدادي.
دفاعه عن أحقيته في العرش. علامة اختيار سوداء. قوة حرب العصابات. استفاد يوغرت من تضاريس شمال إفريقيا لمواجهة جيش نظامي. علامة اختيار سوداء. الخيانة تلعب دورا. خيانة بوكوس الأول كانت سبب هزيمته. علامة اختيار سوداء. المقاومة تترك أثرا. رغم خسارته أصبح يوغرت أسطورة في التاريخ الأمازيغي. كتاب حرب يوغرت للمؤرخ الروماني ساوست. فيلم يوغرت للمخرج الجزائري سيد علي مازف. لطالما أثارت شجاعة الأمازيغ إعجاب المؤرخين والعلماء عبر العصور، من العرب الأوروبيين. إليك بعض الشهادات التاريخية والعلمية التي تثبت بطولاتهم. ابن خلدون في المقدمة: كانت قبائل الأمازيغ إذا حاربوا لا يفرون وإن قالوا حتى يبادوا عن آخرهم. وأضاف: هم أشد الناس مراسا في الحروب وأصبرهم على الشدائد. البلذري في فتوح البلدان: ما رأيت قوما يقاتلون مثل بربر، يقاتلون حتى إذا فنيت رماحهم جعلوا يحملون بالسيوف، فإذا تكسرت سيوفهم تقاتلوا بالأيدي والأسنان. المؤرخ الروماني سالوست: القرن الأول قاف منحسن. النوميون الأمازيغ يولدون على ظهور الخيل ويقاتلون قبل أن يتعلموا المشي. المؤرخ الفرنسي غابرييل كامبس: لم يستطع أي جيش نظامي أن يحقق نصرا حاسما على الأمازيغ، لأنهم يحولون كل جبل واد إلى قلعة منيعة. القائد الروماني سكيبيو إيميليانوس بعد حرب يوغرت: حاربت في آسيا وإفريقيا وأوروبا، ولكن لم أرى أشد بأسا من هؤلاء الرجال الأمازيغ. طارق بن زياد لقوته قبل معركة وادي لكة: إنكم أيها الرجال شجعان كالأسود، وهذا اليوم سيثبت أن أبناء الأطلس لا يعرفون الهزيمة. المؤرخ عبد الرحمن الجيلالي: كانت شجاعة الأمازيغ نابعة من ارتباطهم بالأرض، فحربهم كانت دفاعا عن الوجود لا عن مصالح. أنثروبولوجي إيمانويل ماركس: النظام القبلي الأمازيغي أنتج مجتمعا عسكريا طبيعيا، حيث كان كل فرد جنديا بالفطرة. معركة زاما 202 قاف ميم حين، حيث قلب مسينيس الأمازيغي الطاولة على قرطج. مقاومة الكاهنة. القرن 7 مترا حزين امرأة قادت جيوشا ضد الغزو العربي. معركة وادي المخازن 1578 ميلاديا حزين الأمازيغ يحسمون مصير المغرب ضد البرتغال. كان المحارب الأمازيغي يتدرب منذ سن 5 سنوات على الفروسية. اختاروا أسلوب حرب العصابات الذي لا يزال يدرس في الكليات العسكرية. حسب إحصاءات رومانية، كان الأمازيغي الواحد يساوي 3 جنود نظاميين في القتال. لو جمعت شجاعة 10 شعوب لما وصلت إلى بأس الأمازيغ في يوم من الأيام. المؤرخ الفرنسي شارل أندري جويان: لطالما كان الأمازيغ موضوعا حديث في الكتابات العربية التاريخية والأدبية، حيث وصفهم المؤرخون والجغرافيون والأدباء العرب بطرق متنوعة، بين الإعجاب بصلابتهم وانتقاد تمردهم أحيانا. إليك بعض ما قاله العرب عن الأمازيغ عبر العصور. ابن عبد الحكم، مؤرخ مصري، القرن التاسع الميلادي، ذكر في كتابه فتوح مصر والمغرب أن الأمازيغ كانوا أشداء في الحرب، مهرة في القتال، يصعب إخضاعهم، لكنه أشاد بأن دخل الإسلام منهم وأصبحوا من أنصار الفتوحات. البلاذري:
مؤرخ عباسي، وصفهم في فتوح البلدان بأنهم أهل بأس ومراس، يحبون الحرية ولا يخضعون بسهولة. ابن خلدون، المؤرخ العربي الشهير، القرن 14 الميلادي، خصص جزءاً كبيراً من مقدمته لتحليل المجتمع الأمازيغي قائلاً: البربر الأمازيغ شعوب كثيرة العدد، شديدة البأس، ذات ممالك ودول، لم يستطع أي يزن القضاء على روحهم القتالية. كما أشاد بدورهم في الحضارة الإسلامية، خاصة دولة المرابطين والموحدين. الإدريسي، جغرافي مغربي، القرن 12 الميلادي، ذكر في كتابه نزهة المشتاق أن الأمازيغ ماهرون في الزراعة والبناء، ولهم حكمة في إدارة المياه، مشيرا إلى نظام الخطارات، الري التقليدي في الصحراء. الجاحظ، أديب عباسي، كتب في البيان والتبيين عن فصاحة بعض القبائل الأمازيغية قائلاً: للبربر لسان فصيح وحكمة بالغة، خاصة في الأمثال الشعبية. الشاعر المتنبي، هاج بعض القبائل الأمازيغية في شعره أثناء وجوده في المغرب العربي، واصفاً إياهم أهل العناد، لكنه أشاد بفروسيتهم في مواضع أخرى. طه حسين، أديب مصري، قال في كتابه مرآة الإسلام: لو لم يكن للعرب إلا المرابطون والموحدون من الأمازيغ لكفاهم فخراً. المفكر الجزائري مالك بن نبي ذكر أن الأمازيغ كانوا أجر الزاوية في الحضارة الإسلامية في المغرب العربي. بعض الكتابات العربية وخاصة في العصر الأموي والعباسي صورت الأمازيغ التمرد والعناد، كما في كتاب العبر ابن خلدون الذي وصفهم أهل غيرة على أرضهم. الهمجية أحياناً، كتوصيف بعض المؤرخين للقبائل الأمازيغية غير المسلمة أهل الوثنية والعنف، وهو تحيز ناتج عن الصراعات السياسية. طارق بن زياد، القائد الأمازيغي المسلم، قال مقولته الشهيرة لجنوده قبل فتح الأندلس: البحر من ورائكم والعدو من أمامكم، فليس لكم إلا الصبر أو النصر.